السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيما يلي إن شاء الله تعالى تتم الدرس اللي قبل في الكونساي. دونك هنا دابا الدرس الثالث هو السؤال. لاتو. اوكي، دونك السؤال كيفاش غادي نكونسيي واحد الانسان جا عندنا لا فارماسي وبغى الكونساي ديالاش ديال السؤال تيكحب. دونك اول حاجه بالنسبه حنا غادي نديرو كونساي ادولت. دونك الكونساي دابا تنعطيو هاد السيد ادولت. اوكي واش كيفاش غنتعاملوا مع هاد الشخص اللي يدخل لافارماسي يقول لك انا عندي كحبه. اول حاجه كتسولو الكحبه اولا السؤال واش عندك كحبه ناشفه ولا كحبه عامره. اوكي مي تنقولوا سافو دير عامره يعني تنقولوا لا تو غرا. مي تنقولوا كحبه ناشفه تنقولوا لا تو سيش. دونك عندنا هنا الا كانت لا تو سيش اللي هي ناشفه الكونساي ديالها تيكون عباره عن ان تيكون دي سيرو. انا في الوصف ما غاديش نقول لكم لي سيرو باش ما نكونش كندير واحد الاشهار لنيمبورط كيل سيرو، مي نتوما غتفهموا بلي راه كيكونوا سيرو ديال لا تو غرا و سيرو ديال لا تو سيش. دونك نتوما تحاولوا ما امكن في هذا الكونساي غتكونسيو ليه سيرو ديال لا تو سيش. الا كانت ناشفه كتسول حاجه اخرى كتقول لي واش عندك السكر، يعني واش انت مريض بالسكر، يعني مرض السكر. الا كان مريض بالسكر كتعطي لا تو يعني سيش، يعني كيكون ان سيرو دو لا تو سيش كتكون سون سكر دونك بدون سكر. نتوما تعرفوا لي مارك يعني كيف ما تتفهموا معايا وكيف ما فهمتكم في الدروس السابقه. ملي كتدخل لا فارماسي كتكون عندك لي فورم فارماسيوتيك وكتحاول ما امكن انك تعرف لي تاب ديال لي سيرو. دونك في هذا الكونساي هذا كتحاول ما امكن انك تسول الكليون وتسولو اذا كانت عنده كحبه ناشفه كتعطي كيف ما قلنا لا تو سيش كتعطيو السيرو اللي كتكون ديال الكحبه ناشفه. في حاله ما الكليان عنده هذا الكليان عنده الكحبه ناشفه وفيه السكري كتسولو. حيت الكونساي مبني اولا على سؤال، لان السؤال كل ما انت كتسول الكليون مزيان كل ما كتكون نتايا في الكونساي ديالك مزيان، يعني كتكون في الكونساي مخير. دونك هنا في هذه الحاله هذه كنحاولوا ما امكن نسولو الكليان مزيان ونعطيوه الفورماسيون تكون مزيانه باش هو يستافد منها وحتى حنا كنستافدوا. دونك كنسولو الكليان اول حاجه اذا كانت عنده كحبه كنسولو واش عندك كحبه ناشفه ولا عامره. كيسولنا كيقول لك عندي ناشفه كنقول له واش كتجهدك بالليل، واش عندك يعني بالليل واش كتبقى تكحب حتى كيضرك صدرك. دونك في هذه الحالات كنوليو كنديرو كنعطيو لي سيرو وكنزيدوه شي حاجه ديال الحساسيه لي اونتيستامينيك. لي اونتيستامينيك راه معروفين راه كنت شرحت لكم في الدرس السابق. دونك كنعطيو السيرو ديال لا تو سيش و ميم طون كنعطيو اونتيستامينيك. دونك نتوما راه اللي متبع لاشين ديالي غيكون عارف هاد الفورماسيون ديال اونتيستامينيك. بون غتعطيه سيرو ديال لا تو سيش وكتعطيه مع شي حاجه اونتيستامينيك. ما غاديش نقول لكم انايا لي مارك ديال الدويات باش ما ندخلش في هذا الشيء ديال الاشهار. دونك نتوما اي واحد في لا فارماسي كتقلب على شي اونتيستامينيك كيف ما كان النوع ديالو كتعطيه وحده كياخذها وحده من الليل كتعطيه ان كومبريمي ان بار جور لو سوار. دونك لي زونتيستامينيك كنعرفوهم حنا دائما تيتعطاو في الليل. اوكي دونك في هذه الحاله كتعطي شنو كتعطي سيرو ديال الكحبه ناشفه وكتعطيه مع اونتيستامينيك. دونك هنا كتريتي ليه تريتمون مخيره. هذه تريتي ليه تريتمون يعني مخيره كتعطي شي حاجه اللي هي اونتيستامينيك. الا في حاله ما زاد الكليان وقال لك لا انا ما كنبقاش نتنفس كنبقى نكحب كنزير بزاف ما كنبقاش نتنفس صافي، هنا في هذه الحاله اش كتولي كتنتقل الكورتيزون. لي زونتي انفلاماتور قلنا ستيرويديان في الدرس السابق راكم عارفين نتوما لي زونتي انفلاماتور ستيرويديان. دونك كتعطيوه كتزيدوا معاه اونتي ستيرويدين يعني كتعطيوه شي حاجه دي كورتيزون.
نتوما تعرفوا الكورتيزون كيتعطى مثلا 3 كومبريمي بار جور ماتينال، يعني بوندون 5 جور. دونك هاد لي كونتي حنا كنقول الا فحال تما الا الكليان قال لك حنا راه بدا نزير مزيان، الكحبه عندي تتزيرني بالليل مزيان، صافي كنعطيتو اونتيستامين باغي كتزيرو، دونك كنزيدوه الكورتيكويد. دونك الكورتيكويد ملي كنزيدوه راكم عارفين تريتمون ديال الكورتيكويد كتعطى 5 جور، 3 كومبريمي بار جور، يعني 3 كومبريمي في الصباح في الماء كيذوبهم وكيشربهم بوندون 5 جور وكيحبسهم. وفي هاد التريتمون نتوما كتعطيوه انه ياخذ 5 جور، كتقولوا لي حبس الملحه ما ياخذهاش مع الكورتيكويد. اوكي، دونك في هذه الحاله هذه انت راه تريتيتي الكليان تريتمون جينيرال، تريتمون سبيسيفيك اللي هي كتعطيه واحد الفعاليه بالنسبه ليه هو، كيولي كيدير فيك الثقه، انت كيولي تيجي عندك ديما. دونك انت تريتيتي ليه المسائل مزيانه، دونك انت بنيتي واحد العلاقه معاه مزيانه، واحد العلاقه ديال الثقه. دونك هذاك الكليان يقدر يجيب اختو يصيفط لك مو يصيفط لك با، هنا كتولي عندك لي بوين فور بالنسبه لا فارماسي ديالك. اوكي، دونك كيف ما قلنا السؤال الاول هذا ناشفه، كليان ادولت عنده كحبه ناشفه، جا سولك قال لي عندك كحبه ناشفه، اش كدير؟ كتريتي ليه، كتعطيه سيرو ديال الكحبه ناشفه، راه كاين لي سيرو دو لا توساج. من بعد كتعطيه اونتيستامينيك، الا قال لك انا كنكحب كتسول كتقول واش كتزيرك في الليل الكحبه بزاف، كتعطيه اونتيستامينيك معاه. الا قال لك انا في الليل كنعس واخا كندير هذاك اونتيستامينيك كنحس براسي تزيرت ما كنبقاش نخرج النفس، دونك كنتاقلوا الكورتيكويد. لو كورتيكويد راه باين ان برودوي دو كورتيكويد، يعني كتعطيه ميديكامون دو كورتيكويد معروفين وبزاف في لا فارماسي. كتعطيه 3 كومبريمي بار جور، يعني كيدوب في الماء في كاس الماء بوندون 5 جور ابري لي روبا. دونك هنا هاد السيرو اللي عطيتي ديال لاتوسيش، دائما لي سيرو ديال لاتوسيش كيكونوا ابري لي روبا، يعني بعد الماكله، كيتعطيو 3 فوا بار جور بعد الماكله. بالنسبه للانتيستامينيك دائما لي زونتيستامينيك في القاعده الاساسيه ديالنا كنعطيو ان كومبريمي بار جور لو سوار. اوكي، بالنسبه للكورتيكويد قاعده عامه تكون عندهم، راه في الدرس اللي كنت سبقت لكم راه كنت عطيتكم لي ميليكول دو كورتيكويد. دونك الغالبيه ديال لي كورتيكويد اللي كيدوبوا في الماء كيتعطاو هذوك 3 كومبريمي، كنقول لي ادولت لي زادولت كيتعطاوهم 3 كومبريمي كيدوب في الماء بوندون 5 جور وكتحبس. دائما لي كورتيكويد كيتعطاو 5 ايام وكيتحبسوا، الا جاتك اوردونونس ولا كذا تزاد فهذا كيبقى الطبيب هو اللي كيتحمل المسؤوليه. بالنسبه لك انت ككونساي كتعطي 3 جور 4 جور لو مينيم لو ماكسيموم زعما وكتحبس، كتنفس الكليان وتحبس عليه. اوكي، دونك هنا كيف ما قلنا كحبه ناشفه. دابا غنتقلوا للكحبه الا كانت عامره. اوكي، هنا غادي ننتقلوا للكحبه اش عامره. دونك الا كانت كحبه عنده عامره اش كنديروا ليه؟ كنعطيو اولا سيرو غرا، كنعطيو سيرو ديال الكحبه عامره. عطا الله لي سيرو ديال الكحبه عامره. اوكي، كنعطيو سيرو غرا يعني فهمتي، وكنعطيوه مع شنو؟ كنعطيوه معاه كنعطيوه لان ملي كتكون عامره حاشاكم عزكم الله تيكون كيتنخم، يقول لك واش كتقول لي واش كتخرج حاشاك الفيلات خضرين ولا هذا هاد باردون اكسبكتورون اكسبكتورون يعني كحبه عامره. اوكي، كتعطيو سيرو ديال الاكسبكتورون، راه كاين لي سيرو اكسبكتورون. اوكي، كتعطيو شي حاجه ديال الكحبه عامره. ملي كيقول لك انا راه كنتنخم وهذا كتزيد ليه لي زونتيبيوتيك. انتيبيوتيك راه كاينين جوج، يا اما كتعطيه هذاك اللي كيتعطى ديال ان كومبريمي بار جور بوندون 3 جور، اولا كتعطيه لاموكسيسيلين. دونك هنا كنديروا اش كنديروا؟ لا دي سي، لا دي سي ديال اش؟ ديال اموكسيسيلين. لاموكسيسيلين كتعطيه واحد من هاد الدويات ديال لاموكسيسيلين. اوكي، ما غاديش نقول لكم انا البرودوي بالضبط، مي نتوما راكم عارفين لاموكسيسيلين لي برودوي ديالها مناش بحكم انكم حفظتوا اش؟ حفظتوا لي موليكول دو ماء ديال لي برودوي. اوكي، لاموكسيسيلين ولا كتعطيو لازيتروميسين. لازيتروميسين لازيترو انا هكا بنعني كنعطيكم لي موليكول باش تحفظوا لي موليكول، لان لي موليكول في الماء هما اللي كيتكونسيو في العالم كامل. دونك لي موليكول الماء اي برودوي غيوصل عندك تحفظ لي موليكول غتكون عارف انت البرودوي كيفاش داير. اوكي، كيف ما كان اللون ديالو كيف ما كان الشكل ديالو غتكون عارف. دونك اش قلنا؟ كتعطي اولا ما كتعطيش هادو جوج دقه واحده، ركزوا معايا مزيان في هذا الدرس هذا. حنا قلت لكم هذه القاعده، هذا واحد وهذا واحد، هذا برودوي واحد وهذا برودوي واحد، كتعطيه سواء هذا ولا هذا، ما تعطيهمش دقه واحده. يا اما تعطيه لاموكسيسيلين يا اما لازيتروميسين. علاش انا بالضبط جبت لكم لاموكسيسيلين ولا لازيتروميسين؟
لان غادي يسولك الكليان تقول لي الله يجزيك بخير، انا دابا نعرفك سولتيه قال لك انا كحبه عندي عامره حاجه كنتنخم، دونك عرفنا حنا الكحبه كيفاش دايره، دونك غنطريطيو لونتيبيوتيك وغنطريطيو بسيرو ديالاش ديال لاتو اكسبيكتون اللي هي عامره. اش كيوقع لنا؟ تيبقى لنا كنسول الكليان واش عندك الحساسيه من لاموكسيسيلين، يعني شناهي اللي هي لا بيليسينين، لي برودوي مير هو لا بينيسيلين ديال الاموكسيسيلين. دونك الا قال لك عندي الحساسيه من لاموكسيسيلين كتنتقل مباشره لازيتروميسين، دونك ما تعطيش هذا كتعطي هاد لازيتروميسين كتعطى ان كومبريمي بار جور بوندون 3 جور. اوكي، دونك هذه قاعده عامه ديال لازيتروميسين، كتعطى واحد في النهار مده 3 جور. اوكي، وهاد لونتيبيوتيك الا عطيتيه لاموكسيسيلين كيتعطى قبل الماكله، ولا عطيتيه لازيتروميسين كيتعطى بعد الماكله. دونك لي زونتيبيوتيك ديال لاموكسيسيلين يا بيليسينين كيتخداو ديما هما قبل الماكله، والازيتروميسين كيتخداو بعد الماكله. اوكي، دونك هذه في حاله ما قلنا الكحبه عامره. هنا كنطريطيو كنطريطيو ادولت، الناس اللي هما كبار. هنا دابا غنطريطيو اونفون كتبقى نفس الميثود باش خدمنا مع ادولت. الا هذا كيبقى غير لي سيرو بوغ اونفون، كنعطيو كحبه لي سيرو بوغ لا تو سيش يعني كحبه ناشفه. اش كياخذ بوغ اونفون سيرو اونفون. بالنسبه للانتيستاميني كتعطيه سيرو ديال لي زونتي. الا قال لك الدري، الا قالت لك ماما راه الدري راه كيتزير ليا بالليل بزاف، كتزيدو لونتيستامينيك سيرو، راه عطانا لي زونتيستامينيك سيرو. اوكي، حتى هو نفس لا بوسولوجي. بالنسبه للسيرو 3 فوا بار جور بعد الماكله، وبالنسبه للسيرو ديال الانتيستاميني كيف ما قلنا قاعده عامه كيتخدى ان كويير كافي لو سوار. اوكي، دونك هنا المساله واضحه. قال لك عامره عند الكحبه، الدري عنده عامره كيبدا يكراشي هذا نفس حتى هو كنعطيو سيرو اكسبيكتورون، يعني اكسبيكتورون سيرو ديال الكحبه عامره بوغ اونفون، ديما تنركزوا على اونفون، وكنعطيوه معاها كيف ما قلنا لونتيبيوتيك سواء لازيتروميسين ولا لاموكسيسيلين. الا عند وليد الحساسيه في لاموكسيسيلين كنعطيو لازيتروميسين. دونك هذه واضحه، هذا بوغ اونفون. دونك غنتقلوا لدري نوريسون. نوريسون في هذه الحاله كنعطيه قويلبات كوكليسيدال، الباراسيتامول اللي كتكون فيها الباراسيتامول، سواء كوكليسيدال سواء سيبوسيدال، يعني كاين جوج ديال لي تريب. دونك كتعطيه نتا سيبو وكتهني راسك. عنده الحراره طالعه مزيان، راه هاد السيبو راه سيفيزون بانه ينزل ليه الحراره ويدير ليه الكحبه وكذا. بالنسبه للونتيبيوتيك، بالنسبه للنوريسون ديما كتنصحوا البيدياتر ولا لوحوا لابال الدكتور. نصيحه عامه لي ستاجير ولا اللي كيديروا كونساي في لا فارماسي ولا ايد الفارماسي، حاولوا ما امكن لي نوريسون بعدوا عليهم في الكونساي. علاش؟ واخا تكون نتايا متشجع وعارف اش كدير، بعد نهائيا عن الكونساي. الحاجه اللي ننصح بها يا اما تعطيه قويلبات يا اما ترجع للور. والقويلبات بحال نوريسون تعطيه كوكليسيدال نوريسون. راه كاين نوريسون وكاين اونفون. نوريسون كيكون فيهم 100 ملغ سيبو، 100 ملغ سيبو هما صفرين هذوك نوريسون. الزرقين كيتعطيو الانفون ابارتيغ دو 2 ans et demi، يعني كتعطيو ابارتيغ دو عامين ونص عاد كتعطي ديك الزرقين. والناس اللي كيعرفوا نوريسون هذا نوريسون انفون راه كيبدا ابارتيغ دو 2 ans et demi انفون، حتى العام وشهر، عام ونص، عامين ونص كيبدا انفون. اوكي، باش تكونوا فاهمين هذه المساله هذه. تبارك الله عليكم. كان هذا درس فيما يخص لاتو يعني الكحبه، كيفاش تكونسيوها ان شاء الله تعالى، كيفاش تكون عندكم الكونسي، كيفاش تكون ردة الفعل ديالكم مع الكليان. دونك كان هذا درس خفيف. تبارك الله عليكم، الى الملتقى ان شاء الله تعالى مع سلسلة الكونساي الصيدلي.